لازمنا نهزوه معانا؟ إيه يا بريوشة. نرجعوه المولاة ولا نكلموا الشرطة؟ ما نعرفش يا بريوشة. هيا نعاودوا نحلوه ونشوفوا اش فيه. باهي. زعما السلاح هذا حقيقي؟ ما غير ما تمسوا يا بريوشة. شوف يا بنا، فما كرهبة تبع فينا. إيه قاعد تجري ورانا يا بريوشة. باش يقتلونا يا بنا. أجري يا عم راجل. اللي صار توا موش عادي. شنو باش يصير لهم بعد؟ اكتبوا لنا في التعليقات، وإذا تحبوا تكملة القصة اكتبوا جزء 6، وما تنسوش الإعجاب والمتابعة، وشكرا على المشاهدة.